السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. رمضان كريم وكل سنة وانتم طيبين، وربنا يا رب يعود علينا دايما بالخير والبركات، وكل سنة وكل حبايبكم في خير وسعادة. ويا رب رمضان الجاي تكونوا حققتوا كل اللي بتتمنوه، وكل اللي نفسه في حاجة يشوفها حقيقة قدام عينك، وربنا يا رب يشفي كل مريض. روتين النهاردة مختلف شوية، احنا عملنا النهاردة اكتر من كذا حاجة، والحمد لله بادئين اليوم من بدري. فكان في فرختين بلدي كانوا موجودين في التلاجة، ما كنتش قادرة اغسلهم برضو امبارح، فغسلتهم النهاردة، وغلفت كل فرخة في كيسة وعينتها في الفريزر. والفرخة اللي قدامكم دي برضو دي فرخة بيضة، برضو هغسلها كويس وهصبنها، وهنقعهم 3 كده مع بعض لمدة ربع ساعة في السكر والملح والليمون والطماطم. وطبعا انا بشيل اي زيادات منها الاول وبنضفها كويس جدا، وبعد كده بغسلها كويس وبنقعها، وبعد كده بفضي ميه النقع اللي اتنقعت فيها وبغسلها كويس جدا تحت حنفيه تحت ميه جاريه. وبعد كده بقى بسيبها تتصفى كويس، وبغلفها في الاكياس وبحطها في الفريزر على طول، بتبقى جاهزه على طول عندي على الاستخدام. لما باجي اطلعها المره الجايه بسيبها تفك مثلا نص ساعه كده في ميه، وبعد كده بديها شطفة حلوة بالليمون، وبعد كده بحطها في المية المغلية على طول. طبعا الكلام ده لو هسلقها، انما لو هتبلها طبعا بسيبها تفك، وبعد كده بشطفها برضو بالليمون، وبعد كده بحطها في التتبيله على طول. الحاجات دي كانت عندي من امبارح في التلاجة، بس ما كنتش قادرة ان انا اغسلهم، فغسلتهم النهاردة والحمد لله خلصت منهم. طبعا اكل النهاردة، فطار النهاردة كان سمك مشوي جاهز من بره. عملت بس حبة رز وحبة سلطة، فانا هنا كنت بغسل الرز، وعملت رز بشعرية، وعملت السلطة، وعملت الطحينة، سلطة الطحينة كده جنب الأكل. وأكل النهاردة كان بسيط. ده بقى كيس ممبار كنت مفرزاه في الفريزر برضو، وكان مغسول ومتصبن كويس جدا. انا ما صورتوش معاكم وانا بنضفه، انا طبعا جبته غسلته كويس جدا من بره، وبعد كده قلبته وشلت المادة اللي هي اللزجة اللي فيه دي، لازم تتشال لان بتبقى ريحتها زفرة جدا. فجردتها كلها بالسكينة كده وطلعتها، وبعد كده نقعتها في خل وملح وليمون وبيكربوناته، وسبت الممبار منقوع حوالي نص ساعة. وبعد كده خدت الممبار جردته كويس تاني، وبعد كده غسلته وبس ودخلته على الفريزر. انا طلعته طبعا من الفريزر، تحسوا ان فيه رغاوي كده، ده طبعا من المادة اللي انا كنت حطاها عليه اللي هي اللي بيكربوناته. وكان طبعا محطوط عليه برضو ليمونة كده، كنت عصر عليه ليمونة ودخلتها الفريزر بالليمونة، علشان كده المية نزل فيها رغاوي شوية، دي من الليمون والبيكربوناتو اللي كان منقوع بيه. فانا خدته برضو وغسلته بالملح تاني، نقعته حوالي نص ساعة برضو بالملح والليمون تاني علشان ما يبقاش فيه اي زفارة. جربوا الطريقة اللي انا بقولكوا عليها في تنظيف الممبار، والله خطيرة جدا. الممبار هيتنضف معاكم بسرعة، ومش هتلاقوا فيه اي ريحة زفارة خالص. عارفين ريحة الممبار اللي هي الزفرة دي؟ هتتمحي خالص. انا هنا كنت بحط حبة الملح، وهعصر برضو نص فص ليمون كده، وبعد كده احط مية وهسيبه شوية. سبته حوالي نص ساعة كده. الممبار والكذا حاجة اللي هعملها معاكم دي انا بحضر غدا بكرة، لانه طبعا انتوا عارفين ان اليوم بكرة بيبقى قصير، يوم الجمعة ده قصير طبعا، واليوم في رمضان عموما بيكون قصير، وكمان معايا بيبي صغير فبيبقى صعب قوي ان انا انجز منه اي حاجة. هنا انا مورياكم شكل الممبار، شمع، هو ابيض شمع. ده ممبار بلدي على فكرة، مش اللي هو الصيني اللي بيتباع في المحلات. الصيني طبعا بيتباع نضيف بس مش بيكون طعم زي ده. طلعت كمان كيس لحمة راس من الفريزر وفكت، هديها برضو شطفة. طبعا دي برضو لبكرة، الاكل بكرة بإذن الله هنعمل لحمة راس وممبار وحمام، وهعمل حبة ملوخية وحبة مكرونة. لحمة الراس احنا كنا جايبينها كمية ومقطعينها، انا كنت مقطعاها يعني على قد الاكلة كده في اكياس خزين وحطها في الفريزر. انا برضو كنت غسلها كويس، بس لازم طبعا اطلعها من الفريزر اديها شطفة حلوة، لان برضو لحمة الراس بتبقى زفرة شوية عن اللحمة العادية كمان. وبصراحة القطعية بتاعتها جميلة جدا، يعني هي معظمها اصلا لسان متقطع. انا هديها شطفة بس، وبعد كده بقى هركنها على جنب في التلاجة لتاني يوم بقى بإذن الله. تاني يوم هغلي المية واسقطها فيها على طول، هديها شطفة برضو بسيطة، وبعد كده خلاص هتكون جاهزة على الأكل.
لحمة الراس دي في ناس بتعملها فتة، رز وعيش والصلصة بالخل وكده، وفي ناس بتحبها متشوحة، وفي ناس بتحبها طاجن. احنا بصراحة بتمشي معانا في اي حاجة، بنحبها جدا. وكان عندي بقى الكام حمامة دول في التلاجة برضو، هنضفهم كويس لانهم مش متنضفين خالص، فانا هنضفهم كويس من الريش اللي فيهم او اي زيادات. وبعد كده برضو هصبنهم كويس جدا وهنقعهم. وهعمل لهم محلول نقع برضو، بس مش هحط خل لاني طبعا هسلقهم مش هشويهم. هنقعهم في ملح وفي ليمون وفي طماطم. هنا انا كنت نضفتهم كويس وكنت صبنتهم كمان. هنا كنت بجهز محلول النقع معاكم، ليمونه كبيره وحبه ملح، وكمان كنت عاملاهم طماطمايه كده مستويه برضو، عصرتها في الميه برضو عشان تمحي اي زفاره فيها. هنا بقى كنا بدأنا نجهز حشوة الممبار. الخضرة كانت جاية صبحة وجميلة. غسلت الخضرة كويس، شبت على كزبرة على بقدونس وقطعتهم صغير كده جدا. وبعد كده جبت الطماطم. انا بحب الممبار ني في ني، بحبه جدا ني في ني. بحب اعمل الممبار ني في ني، بيكون مسكر كده وبيكون خفيف على المعدة، بيكون طعمه احلى الف مرة لما بتعمليه مسبك. فانا هنا كنت بجهز معاكم الخلطة بتاعه. غسلنا الخضرة وقطعناها، وبعد كده الطماطم غسلتها وضربتها في الخلاط، وغسلت كوبايتين رز كبار كده على الكمية اللي انا وريتها لكم، كوبايتين 2 بس. بدأت بقى ان انا اصفي الطماطم، انا ضربتها كويس جدا، هصفيها. وبعد كده بقى هحط الخلطة، هحط الاول قبل البهارات هحط الخضرة، وبعد كده بقى هنزل بالتوابل بتاعنا. عايزه اقولك كتري خضره على قد ما تقدري، سواء في المحشي او في الممبار، اي حاجه بتحشيها فيها خضره كتري الخضره. منها انها بتبقى فيتامينات وكده، ومنها انها بتطعم الحاجه جدا. هنا بقى كنت قلبتها كويس مع بعض، وبدات ان انا اجهز اخر حاجه هتحط عليها على الخلطه، البصل. احنا بنخرط بصل صغير كده، مكعبات صغيره. وبعد كده بقى بدعكه بملح وفلفل اسمر، بدعكه كويس جدا جدا جدا. دعك البصلايه ده هيخلي طعمها جميل كده، وهيخلي ريحه الاكل حلوه قوي. بجد هي خطوه بتفرق جدا. عايزه اقول لكم ان في ممكن طريقه تانية تعملوها برضو ومش هيكون مسبك. انتي هاتي البصله، اديها مش تحميره بقى، شوحيها تشويحه بسيطه انها تصفر بس كده. وبعد كده انزلي عليها بالطماطم، سيبيها تغلي حاجات بسيطه، يعني ممكن 10 دقايق بس. وبعد كده بقى حطي فيها الرز وحطي فيها الخضره، هتبقى اتقل حاجات بسيطه. بس انا حبيت الطريقه دي ان انا اضرب الطماطم في الخلاط واحطها على الخلطه على طول. انتوا عايزين تجربوها بالطريقه دي برضو هتكون حلوه، وبالطريقه دي هتكون حلوه، وهي اذواق بصراحه. ونسيت اقول لكم على فكره ان ده مش ممبار ضاني، ده ممبار بتاع عجل. فهو الممبار البقري او الجاموسي بيكون اتخن شويه من اللي هو الضاني. الضاني بيكون رفيع قوي وبيحتاج قمع ان انت تحشي بيه، انما بصراحه ده حلو جدا. الحشو بتاعه بيكون سهل، والممبار بصراحه من الاكلات اللي بنحبها جدا، تتسلق بقى وتتحمر كده جنب الاكل، يا سلام. هنا البصله قطعتها مكعبات صغيره، وبعد كده حطيت عليها ملح وفلفل اسمر، وكنت حاطه حبه قرفه صغيرين. وهنبدا بقى ندعك البصل قوي، ادعكي فيه على قد ما تقدري. وبسبب الخطوه دي، اول ما تحطي الممبار في الميه المغليه هتشمي ريحه تحفه تحفه تحفه. والله اول ما تحطيه ويبتدي بس يغلي اول غلوه، هتلاقي الشقه كلها بقت ريحتها تحفه، هتودي طعم الممبار في حته تانية. هنا بقى نزلت بالبصل على باقي الخلطه، حطيت بقى ملح وفلفل اسمر، وكمان حطيت كمون، وحطيت قرفه، وحطيت بهارات لحمه. دي بس البهارات اللي انا حطيتها عليها، ما زودتش اكتر من كده. في ناس طبعا بتحط بقى بصل باودر وتوم باودر، في ناس اصلا بتحط توم مفروم، وفي ناس بتحط نعناع مجفف. بس انا بعمله بالطريقه اللي انتوا شايفينها دي، وبيطلع تحفه. جربوها والله هيبقى حلو معاكم جدا. وجربي التركايه بتاع القرفه سواء في المحشي او في الممبار، بتودي المحشي في حته تانية وبتودي الممبار في حته تالتة. هنا انا كنت حطيت ربع معلقه صغيره كده من بهارات اللحمه، مكترتش اكتر من كده.
هو اصلا مش محتاج بهارات ولا حاجة. نقلب بقى الخلطة بتاعتنا كويس كده. فاضل لها حاجة واحدة بس، حبة زيت. حطي بقى عليها حبة زيت ذرة على الكمية دي، مثلا ربع كوباية، لان الزيت هو اللي بيخلي الرز مفرفر كده وحلو. شايفين الخلطة عاملة ازاي؟ خطيرة والله يا جماعة. جربوه تعملوه ني في ني. انا عارفة ان مش كل الناس بتحب الني في ني، بس جربوا والله، بتبقى حاجة صحية وبيبقى حلو جدا. بيبقى طعمه مختلف اصلا، وتحسيه مسكر شوية عن المسبك. هنا بقى الممبار كان اتنقع، كنت سبته حوالي نص ساعة كده عبال ما جهزت اللي ورايا وجهزت الخلطة بتاعه. بدأت بقى ان انا اصفيه من مية النقع اللي انا كنت عاملاها له، وبعد كده هشطفه كويس جدا كذا مرة ورا بعض تحت مية جارية. يعني بشغل الحنفية وافضل بقى اشطف فيه كويس. وبعد ما بخلص خالص بقوم رايحة حطاه في مصفى، وبحط تحته طبق المية اللي فيه كلها تتصفى كويس زي ما هوريكم دلوقتي برضو. وقلت بقى عبال ما احشي الممبار، قلت اعلق على المية بقى. هنا غسلت الحلة ومليت مية وسبتها تغلي. قلت عبال ما اخلص خالص هتكون غلت. انا قلت انجز وقت لان خلاص بقى كنت عايزة ابدأ احضر حاجة الفطار. ما كنتش عاملة بعصاير، كانت العصاير خلصانة من امبارح، فكنت عايزة اعمل عصاير. وكنت برضو عايزة اعمل السلطة والطحينة. الرز كان خلصان عملته معاكم، بس كان فاضل حاجات بسيطة على الفطار. هنا الممبار كانت اتصفى كويس جدا زي ما انتوا شايفين، وعلى فكرة ريحته خطيرة. هنا بقى بدأت احشي فيه. بحشي بالطريقة اللي انتوا شايفينها كده، بيبقى سهل قوي مش زي التاني. احنا قلنا الضاني بيبقى محتاج قمع، لازم قمع، ما ينفعش تحشي زي ما انتي بتحشي ده كده. الخلطة بتاع الممبار دي والله لو جربتوها مش هتعملوه غير بالطريقة دي بعد كده. بجد حلوة قوي. طبعا انتي مش بتملي الممبار قوي لان الرز بينفش فيه علشان ما يفرقعش منك، او الرز من جوه ما يستواش كويس. بتخليه كده يعني رز خفيف كده من جوه زي ما انتوا هتشوفوا زي ما انا عامله كده. وبتبدأي تشيلي بقى اي زيادات نفس ما انتوا شايفين كده. ولازم قبل ما تحطي الممبار لازم المية تكون مغلية، علشان اول ما بينزل في المية بيمسك نفسه كده، بيقفل من الطرف الاول والطرف التاني وبيلم على بعضه كده. ولو اتحط في مية مش مغلية هيبوظ. انا عملت قدامكم كام واحد كده علشان الناس اللي مش بتعرف تحشي الممبار. طبعا في عرايس جديدة لسه متجوزين وبيحبوا يعملوا الحاجات الحلوة. انا الممبار كنت غسلاه وحطاه في الفريزر وهو بطوله كده، يعني الحتة كانت طويلة قوي. هنا كنت بقطع بقى على قد الحتة اللي انا عاوزاها. انا مش بحبه على فكرة كبير قوي، انا بحبه صغير كده. وهوريكم برضو بعد ما اتسلق بقى شكله عامل ازاي. يا ريت بقى لو اول مرة تشرفيني في القناة تعملي اشتراك. لو شفت الفيديو يا ريت تعملي لايك، تعملي كومنتات حلوة، وتصلوا على النبي في الكومنتات، وتدعوا لي دعوات حلوة. هنا كنت خلصت، دي يعتبر كانت نص الكمية على فكرة. هو لما بيتحشي بينفش كده. وهنا بقى كان خلاص السلق. خطير يا جماعة والله. طبعا انا هحمره بكرة، يعني لسه كمان لما يتحمر هيبقى احلى واحلى كمان. هوريهولكوا بكرة باذن الله في الفيديو بتاع بكرة. وعلى فكرة انا علقت عليه في وقت الفطار، عبال ما خلصنا فطار كان استوى. ويا رب الفيديو يكون خفيف على قلبكم، ويا رب الفيديو يكون عجبكم.